السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال l'introduction en sciences économiques ولا l'introduction à l'économie، l'explication خاصة بالباشلور بكالوريوس S1 économie et gestion جميل في الفيديو ديالو، et aussi pour la licence fondamentale S1 économie et gestion، et pour les étudiants اللي كيقراو l'économie générale في les différents établissements publics et privés. Donc la séance d'aujourd'hui اللي غتكون dernière séance pour l'explication de l'introduction à l'économie لجميع لي بارتي اللي خدمناهم. لا 46 سيونس درنا هذه l'explication bien détaillée ديال لي كور، يعني خديتو لي نوسيون دو باز في ليكونومي، حيت ليسونسيال هادشي اللي كنشرح الامبورطونس فيه، حيت كاين شي حوايج اللي ما كتقراوهمش، ولكن ليسونسيال هو انني كنعطيكم لي نوسيون دو باز. لي نوسيون دو باز ديال ليكونومي بزاف د الحوايج غتشوفهم ان شاء الله في لي سيمستر الجايين غتلقاوهم بيان اكسبليكي ليه. دونك نشوفوا دابا لانفلاسيون. l'inflation هو parmi les problèmes économiques اللي كيواجهها اي اقتصاد في العالم. يعني حنا كنسميو في الايكونومي لو مونستر دو لانفلاسيون، الوحش ديال الاقتصاد. جوج ديال لي بروبليم لي بيي كيلقاو مشكله انهم يحاربوهم، اللي هما لانفلاسيون اي لو شوماج، البطاله، التضخم. دونك اول حاجه نبداو بها هو ديفينيسيون. شنو كنعنيو بلانفلاسيون؟ دونك l'inflation est une hausse généralisée et durable au niveau général des prix. التضخم هو واحد الارتفاع عام جينيراليزي، يعني عام في كل شيء اللي بيان لي سيرفيس، جينيراليزي اي دورابل وكيستمر مده طويله، يعني ماشي يتزاد اليوم وحبس. دونك دورابل او نيفو جينيرال دي بري، في المستوى العام للاسعار، يعني ماشي غير ان بيان واحد ولكن كل شيء لي بيان. داكوغ. شنو هو لانفلاسيون؟ هو الارتفاع العام المتواصل في المستوى العام للاسعار. دونك l'inflation est la perte de pouvoir d'achat de la monnaie qui se traduit par une augmentation générale et durable des prix. دونك هنا كنهضروا على لو بوفوار داشا، القدره الشرائيه. كنعرفوا بان القدره الشرائيه بوفوار داشا كتقاس بلي بري، يعني القدره الشرائيه ديال لي ميناج عرفوا القدره الشرائيه ديالهم بلي بري. يعني انا مثلا عندي واحد 1000 درهم، هذيك 1000 درهم اليوم كنقدر انني نعيش بها بخير، دوز ليا شهر مزيان. ولكن شنو وقع؟ الشهر الجاي تزادوا الاسعار، زادوا في كل شيء، المستوى العام ديال الاسعار كل شيء تزاد. دونك واش هذيك 1000 درهم غتبقى كافياني؟ ما غاديش تبقى كافياني. علاش؟ لان القدره الشرائيه ديالها غتنقص. دونك لانفلاسيون راه كينقص لنا القدره الشرائيه ديال لاموني، كيولي داك لاموني اللي عندنا ما عندهاش حتى شي قيمه. كتكون عندك 100 درهم عندك ما دير بها، حيت دابا شوفوا غير سولوا الناس شحال هادي، كيقول لك انا كانت 200 درهم كندوز بها سيمانه، كدوز ليا بزاف د الحوايج نشري بها. هادي كنتي 200 درهم كتقدر انك تشري بها الحوايج، تشري باش كل حاجه. دابا 200 درهم ما تشري لك حتى لبسه وحده. علاش؟ لان السبب ديالو هو لانفلاسيون. دونك لانفلاسيون ديك لا موني كتفقد البوفوار داشا ديالها، ولا كتفقد لا فالوريه ديالها. دونك هذا هو لانفلاسيون. دونك لانفلاسيون راه مشكل خطير جدا، لان دوك الفلوس اللي عندنا ما كيبقاوش عندهم حتى قيمه. شوفوا دابا ميزور دو لانفلاسيون. دونك l'inflation est généralement mesurée par l'indice du prix à la consommation IPC. L'inflation généralement كنحسبوا بهذا indice prix à la consommation. taux d'inflation T هو ال IPC indice prix à la taux d'inflation ديال واحد العام، هو l'indice prix de consommation ديال T ديال نفس العام ناقص indice prix à la consommation ديال T moins 1 على indice prix à la consommation ديال T moins 1 fois 100. هكا كيتقاس لانفلاسيون. داكوغ. المهم بالنسبه لا ميزور دو لانفلاسيون هادشي غتشوفوا ان شاء الله في الماكرو ايكونومي اللي غتقراو. دونك هاد l'indice prix à la consommation elle est très importante وجو ان رول très important في ليكونومي. علاش خصنا ضروري نحسبوه؟ هادشي الدور ديال الاتش تي بي، لا هوت كوميساريا دو بلان، ميدو بيسامي التخطيط اللي كيحسب هادشي. دونك الاي بي سي indice prix à la consommation عنده 3 رول. اول حاجه رول ايكونوميك، دور اقتصادي. دونك il permet de suivre mois par mois l'inflation. دونك هاد لي بي سي راه مزيان نحسبوه. علاش؟ حيت ملي كنحسبوه كنوليو كنتبعوا لانفلاسيون شهر بعد شهر باش نديروا الاحتياط. et aussi pour calculer les évolutions des agrégats économiques en volume et en termes réels. هادوك les agrégats économiques اللي درنا PIB PNB etc. راه لو اي بي سي راه مزيان نحسبوه، يعني باش نعرفوا لي فوليوم ديالهم اون تيرم، ليفوليسيون ديالهم اون تيرم ريال ولا اون فوليوم. aussi هاد الاي بي سي عنده رول سوسيو ايكونوميك. علاش؟ لان الاي بي سي سير ا اندكسي
de nombre contrats privés كيساعدنا باش انديكسي لو نومبر ديال لي كونطرا بريفي دي بونسيون اليمونتير هذوك لي معاشات الغذائيه لي بونسيون اليمونتير دو رونت فياجير اي اوسي انديكسي لو سميك. المهم مزيان باش نعرفوا بزاف د الحوايج كونتر لي سوسي ايكونوميك، مثلا البونسيون اليمونتير، القدره الشراء، القدره الغذائيه ديال الناس، سميك، بزاف د الحوايج. دونك اوسي عنده رول مونيتير. شنو هو لو رول مونيتير؟ ا دي فان دو كومباريزون انترناسيونال. هاد لي اي بي سي كنستعملو او نيفو انترناسيونال باش ندير واحد لا كومباريزون au niveau de la monnaie et de financement au niveau du pays. بالنسبة دابا les formes de l'inflation. L'inflation qui est l'inflation lente. L'inflation lente, il est caractérisé par la hausse des prix de façon épisodique, liée par exemple à l'accroissement de la population et une relance de la consommation ou une diminution de l'offre de la production. Ça veut dire l'inflation. L'inflation à la hausse des prix qui compte épisodique, يعني qui compte périodique. اللي ماشي ديما مرة وكيكون السبب ديالو هو الزيادة ديال السكان، كيتزاد لا دوموند، اللي كيتزاد لا دوموند كيتضافر الأسعار. دونك ولا une relance de la consommation، الناس ولاو كيكونسومو بزاف، ولا l'offre de la production نقصات. هذا شوية ماشي شي حاجة اللي خطيرة، المهم عادي. l'inflation galopante هذا شوية خطير. هذا galopante quand le taux de la hausse des prix est compris entre 10% à 100%. الزيادة الأسعار كيتزادوا ب 10% حتى ل 100%. دونك هو l'inflation galopante. Hyperinflation هو أخطر نوع ديال الانفلاسيون correspond à une inflation extrêmement élevée échappant à tout contrôle lorsque l'inflation dépasse le seuil de 100%. يعني واحد الانفلاسيون اللي مرتفع بزاف وما يمكنش أننا نقدروا نتحكموا فيه، صافي ما كنقدروش نتحكموا في الأسعار. دونك هنايا الانفلاسيون اللي كيتجاوز 100%. هنايا واحد الحاجه مهمه خاصكم تميزوا بين ديفلاسيون، ديزانفلاسيون، ستاغفلاسيون اي انفلاسيون. المهم انفلاسيون الاول عرفنا شنو هو الانفلاسيون، هو لا غوس جينيراليزي ايغابل او نيفو جينيرال دي بري، ارتفاع ديال الاسعار. الديفلاسيون العكس ديال الانفلاسيون. الديفلاسيون هو لا بيس دي بري، هو لا بيس جينيرال اي ديورابل او نيفو جينيرال دي بري، الاسعار كينخفضوا. ديزانفلاسيون هو لا بيس دو طو دانفلاسيون، هذاك لو طو دانفلاسيون كينقص الحده، هو راه كاين لانفلاسيون غير كينقص المعدل ديالو ولا الحده ديالو كتنقص. من بعد عندنا ستاغفلاسيون هو واحد الحاله خطيره جدا، سيتياسيون خطيره جدا. ستاغفلاسيون هي كيكون عندك كروسونس ايكونوميك فيبل، نمو اقتصادي ضعيف، فوق انفلاسيون مرتفع، الشوماج حتى هو مرتفع، هذا هو ستاغفلاسيون. دونك دابا نشوفوا لي كوز دو لانفلاسيون، الاسباب ديال لانفلاسيون. لانفلاسيون عنده تقريبا 4 ديال الاسباب. السبب الاول هو انفلاسيون باغ ليكو، ارتفاع الاسعار كيكون السبب ديالو هو ليكو. كنعرفوا ليكو دو برودكسيون، لي ماتيير بروميير، العمال، لي ماشين، داكشي، لي زامبو، داكشي. دونك كيتزادوا ليكو، دونك لونتربريز التكلفه ديالها ولا لا كونسوماسيون انترميديير مثلا ولا لي صايغ اللي كتعطي تزادوا ولاو كيتقاموا عليها بواحد التكلفه كبيره. دونك هادشي كيفرض على لونتربريز انها تزيد في لي بري دي برودوي، اي دونك لانفلاسيون. السبب ديال لانفلاسيون هو ليكو. كاين عندنا انفلاسيون باغ لا دوموند، السبب ديالو هو لا دوموند. يعني مثلا في لو مارشي دو بيان سيرفيس كنلقاو بان لا دوموند دي بيان سيرفيس اكثر من الاوفر، السلعه قليله ولكن الناس بزاف بغا يشروها، دونك هنا تيخلي ان الاسعار كترتفع. اوسي كاين عندنا انفلاسيون امبورتي، مستورد. يعني مثلا واحد الدوله كتستورد سلعه من برا، مثلا بور لو كا دو ماروك كيستورد البترول، دونك راه لو بري ديال الكاربيرون في المغرب مثلا الغازوال ولا البنزين ولا شي حاجه بحال هكا راه مرتبط بالبري ديال البترول في العالم. دونك ملي كيتزاد البري ديال البترول راه فورسيمون كيوقع لوغمونطاسيون ديال لي بري ديال الكاربيرون في المغرب. كنقولوا انفلاسيون امبورتي، يعني ملي كنامبورتيو واحد السلعه من برا اللي ما عندهاش سيبستيتيسيون، ما عندهاش الماده اللي كتعوضها في البلاد سميتو، دونك هادشي كيأثر على لي بري. انفلاسيون امبورتي. اونفان اخطر نوع يسبب لنا الانفلاسيون واللي كيسبب لنا بزاف هو هذاك الكوز الرابع، هو انفلاسيون باغ لا كرياسيون مونيتير. دونك كيفاش لا كرياسيون مونيتير؟ هنايا من كتزاد لا ماس مونيتير، ملي كيتزاد لا كونتيتي دو لا موني
اللي كدور في ليكونومي راه فورسيمون عندها تاثير على لي بري، كيتزادوا لي بري اي دونك لانفلاسيون. داكشي علاش كنقولوا حنا بان ترو دانفلاسيون راه ترو دو موني راه ماشي مزيان ليكونومي، لان راه الدوله كاين اللي كيقول لك علاش دابا الدوله ما تشد تبقى تطبع الفلوس وتبقى تفرق على الناس. اسيدي الا جات الدوله تطبع الفلوس وتفرق على الناس، يعني دير واحد لا كرياسيون اكسيسيف دو لا موني، راه يوقع ليها ارتفاع ديال الاسعار، ارتفاع ديال الاسعار. هذاك الشيء اللي كنقولوا كوز مونيتير دو لانفلاسيون، يعني ان كرياسيون اكسيسيف دو لا موني بروفوك دو لانفلاسيون. بقى لينا اخر حاجه غنشوفوها بالنسبه لهاد لانفلاسيون هذا هما لي كونسيكونس. انفلاسيون عنده نتائج على سميتو. اول حاجه لا بيس دو بوفوار داشا، انخفاض القدره الشرائيه. يعني هذا الانخفاض القدره الشرائيه السكان ما كيقدروش انهم يشريو نفس لي كونتيتي اللي كانوا يشريو من قبل، علاش؟ لان الاسعار زادين، دونك كيسبب لنا البوفرتي الفقر ولي زينيغاليتي التفاوت بين الطبقات. اوسي لا بيس دو طو دانتيري، هذاك لو طو دانتيري كينقص، حيت ديما لانفلاسيون كينقص لينا شي حاجه غيال، لي غروندور غيال توجور افيكتي بار لانفلاسيون. دونك من كينقص لو طو دانتيري لا بيس دو ليبارن، كينقص ليبارن، حيت نشوف ان لو طو دانتيري ناقص، انا ما كنتشجعش اني نمشي نحط فلوسي في البنكه، حيت هما ما بقاش غنربح ليهم والو. اوسي عندنا لا موني ناسيونال بيغ سا فالور غيال، يعني ملي كيكون لانفلاسيون في واحد البلاد اسعار مرتفعين، يعني ان العمله المحليه ديالها كتكون ضعيفه. مثلا الا مشيتي لشي دول دو لافريك، دول افريقيه، كتلقاهم بغا يشريو غير خبزه خاصهم واحد الكميه كبيره ديال الفلوس، كتشوفهم كيدوا فلوس بزاف دايرهم في صندوقه ولا دايرهم في صاك باش يشريو يلاه خبزه. السبب ديالو هو لانفلاسيون، يعني النقود ما كيبقى عندها قيمه. وسي هادشي كنسمو لا ديبريسياسيون دو لا موني ناسيونال. لا ديبريسياسيون العمله المحليه في المارشي دو شونج انترناسيونال كتولي عندها شي قيمه. يعني مثلا كان في واحد لا دات واحد الاورو كيساوي 10 دراهم، وسوبوزو المغرب وقعت فيه لانفلاسيون بزاف، اش غادي يولي؟ غيولي واحد الاورو كيساوي 50 درهم. دونك هذا راه تيسبب لنا لا ديبريسياسيون دو لا موني ناسيونال. عندنا لوغمونطاسيون دي بري دي زيكسبورطاسيون، لانفلاسيون كيسبب لنا ارتفاع ديال الصادرات وانخفاض الثمن ديال الواردات. دوك الصادرات اللي كنصدروا كيكون الثمن ديالها طالع، ولكن الواردات كيكون الثمن ديالها ناقص. دونك هادشي كيوقع لنا واحد ديتيريوراسيون دي سولد دو لا بالانس دو بايمون، يعني بالانس كوميرسيال. لي سوليسيون ديال لانفلاسيون هو في ايد لا بنك سنترال، البنك المركزي. لو كا دو ماروك هو لا بنك، يعني خاصو يدير لو كونترول ديال ليفوليسيون دو لا ماس مونتير، حيت كما قلت لكم انا لانفلاسيون السبب الحقيقي ديالو، السبب اللي كاين دابا حاليا هو لا موني. يعني باش نيفيتيو لانفلاسيون خاص لا بنك سنترال يدير الكونترول ديال ليفوليسيون دو لا ماس مونيتير. دونك اوسي كيفاش كيدير مثلا سوبوزو كاين انفلاسيون في البلاد، شنو كيدير لا بنك سنترال؟ كيدير لا بوليتيك مونيتير، السياسه النقديه، يعني كيدير بوليتيك مونيتير ريستريكتيف تقشفيه. شنو كيدير؟ كينقص لا ماس مونيتير، الكميه ديال النقود اللي كاينه، يعني كيسحب النقود اون سيركيلاسيون باش يقدر يحارب المشكل ديال لانفلاسيون. هنا كنهضروا على لي انسترومون دو لا بوليتيك مونيتير. دونك دابا راه سالينا ليكسبليكاسيون ديال الدرس ديال لانتروداكسيون ا ليكونومي. المهم ان شاء الله لي فيديو الجايين نحاول ندير لكم دي فيديو لي مو سو فورم دي زيكزامان، ان شاء الله نحاول ندير لكم دي زيكزامان، المهم على قد داكشي اللي قدرت عليه باش تجربوا راسكم نتوما واش نيت فهمتوا شي حاجه ولا ما فهمتوش. دونك السلام عليكم اي او ريفوار.